السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاكل ميت تناين. ما نزكنين لاباس دارون كلشي بخير، عيدكم منون الاحباب منون تهروانون، ياك كلشي مزيان ماني كنتزقى مدو سميداز، ياك كلشي بخير. صمحتي غبر في اللون بزاف وراه نزلت الحوال وغلقانه، ولكن غير الظروف وصافي. المهم هايوش كي حتى حراو نزحت له الفيديوهات. ايوا حاول نصغص زيت الوصفه سفول كي بزاف بزاف. تستعمل حي سيروانو يعني، لقيتها وفي حين كي صراحتينو بزاف. وراه تزول وحين كي السيروات نتكحوت اشكو غير اللي تسمى سميده صغيره زرتي لي زكم بزاف تكحوت. بزاف فوزدان خصوصا غيض رئيس نتاش كتكحوت وراه نتاج تقول. المهم الوصفه اللي غادي تتناول تما صافي استعمل حتى تجرب حتى اللي قبل تكمل عام يعني 9 شهور. خاص تجرب بحال تقمع تكون تكحوس. جرب حاسة الله العظيم راني لقيت فرحت نص تكون سوليسة تكفي صافي تكون يتصن صورة نكرسو لارتيك صباح. المهم الوصفة بلا في اللون الطوال حلا قيس معلقة مزيان سكر صنيدة، 2 معالق مزينين زيت العود، يلي قيس معلقة مزيان وما غلينين يعني هاد غلين مزيان. ضروري تسوق سمامان تسوق سمامان راهو تخسر الوصفه. المهم تخلط ميان مزيان مزيان يعني غير كدلي تناي من الصوره باش راهو نسق الوصفه هي هذيك. المهم الوصفه يا الله العظيم من اللي تجرب صافي تعتمد تحفله صوره تقصد هاد النيحه الزنين وقت نتا تكحوت مهرة سكار ولا السيره وراه يسول تنفعون ويتنسول سكار والو يتنفك السير والو وراه يتنطرو. اختزوا الوصفة يا الله العظيم من اللي تجرب صافي وراسول تكسود حماية نتا كحوس ولا زكم ولا سنات يا زكم دي اللي قيس كحوس صافي فكحات الوصفة هي. المهم غير كادلي تناي مع تسكر ما كاز ارتشقو شويه ونسقي الوصفه غير اللي خصها تك ارتنكي غير اللي تسكر حتى يستسيح فيه حتى الكاس غير كادلي تناي ما راه تسكر غير زيرخا غير ورا كيس تكي متمره بزاف. هاك اللي تنايم يعني رشات كتح مزيان الا تلقى هكا يعني رشات تمون شويه. نكي غيزور توجي حتى تمون مزيان كوني هضرون 3 لقطات التجيمات تمون مزيان مزيان يعني ركاسك بحال الكريم. نكي غيز وتوجي ركاسك بزاف غير كان المهم نكي غير المعقول بلا كيكون سكدوب غير كاز اساس تكحي سروانو يعني سفر خينينو غير كاز اساس تكح. هاستو كان سحر كاشكو زو كان تكحون صافي وراتي لي الوقت باش تكاستي مزيانه تخلط تركي تلقى بحال الكريمه. كيس عنايت كاع غير كاز عنايت جانس يخلط السكر نفسي زوامان زيت الزيتون صافي تلقى غير كاز صافي ريس نستكا تفرخينينو صافي راه نستنفعو بحال راه نستنفعو بزاف. غير اللي سرايس تسكام يعني كي غير 3 كحوسان غير صغيض راه استكاح المعلقه نو 2 معالق ماشي مشكل اللي مزينه تكا غير المعلقه اللي مزين اللي مقورن يعني 7 سنين راه يتكح 2 معالق. المهم تفكي ما غير كاين نهار صباح ندح صافي تفكي ما زداه بحال غير كان يداه غير اللي ساونيه المعلقه مزين يتزاد لي ستوري كمل العام. المعلقه مقرني واللي كملي العام واللي ناس مقرنين. المهم ولا داري لا المشكله نسكو حوس ولا استجا يقول غير دار يسكر الوصفه يستعمل تنفعها والله العظيم بلان كاين تتغيلا تستعمل حيسر ونورا تول تستوي حسيروات نتسف تعتمد صافي انت الوصفه تعجبني بزاف وفي حين قلت لخاطرينو استنات في حسار وانوار كاني نصنص نواصل تكحون. المهم ارتمنى كنت عجب الوصفيات. كنت تجاح هنا دراح حتى الفيديو ديال دحيوش كان ان شاء الله. ما تنساوش اللايك والاشتراك وشكرا لكم.